لأن إيران لا تريد توسيع نطاق الحرب ولا تريد أن تحقق الأهداف والنوايا التي يريدها نتنياهو. نتنياهو يريد حرب، يريد استدراج إيران، هذه هي القراءة الإيرانية، يريد استدراج إيران واستدراج إيران بقوة، يريد إيران مجنونة ولا يريد إيران متعقلة ولا يريدها أن تكون معتدلة، يريدها أن تكون مجنونة، أن تهاجم حتى تستطيع الولايات المتحدة أن تساعد إسرائيل وتكون طرفا مباشرا لإيران، وبالتالي تكون هناك حرب مباشرة بين إيران والولايات المتحدة. وهذا ما يريده نتنياهو منذ 7 أكتوبر، هو كان يريد تحقيق هذا الأمر. الآن بعد 9 أشهر لم يحقق شيء أو لم يحقق أي من الأهداف التي أرادها أو أعلنها. عندما اجتاح الجيش الإسرائيلي قطاع غزة لم تتحقق الأهداف التي أعلنها من قتل يعني